السلام عليكم خاوتي، هذه البلاصة اللي راكم تشوفوا فيها منطقة أثرية في تنس. صراحة لو كان ندخلوا لداخل نشوفوا طريقة الصنع تاعها بالحجارة وكاع توحد ربي، ولكن وشن هذا؟ وشن هذا يا عباد ربي؟ اتقوا الله. درك تنس كي تجي ليها لازم تزور باب البحر. هذا هو باب البحر. شوف الخدمة تاعها، اروح تشوف معايا. شوف شوف الخدمة، شوف هنا تفيق باللي داخل للفن. الناس ما كانش تتمسخر. شوف الوردات هادو تاع الداخل تاع القواس. ادخل تشوف معايا خويا يوسف. شوف الله يبارك، شوف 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 هنا، شوف شوف déjà غير العمود هذا وحده يحكي التاريخ. شوف الخدمة الفوق صاحبي، دير لهم يتمتعوا. شوف الخدمة كيفاش دايرة هنا، شغل شكل حلزوني هنا، الشكل داير. هذه بلاصة صدقني يا خوتي. شوف خويا يوسف، روح معايا. شوفوا الحجم، شوف الحجم، شوف افتح يدي كامل، الحجم تاع هذا الصور كيفاش داير. ونزيدو نجوم برا ونصوروا على الابراج تاعها اللي راهم من الفوق. توحد ربي، الله يبارك. نطلب من رئيس بلدية تتنسي غير يشوف في هذا الموقع كيفاش ينقيه ويكتب لهم ممنوع رمي الاوساخ. الله يرضى عليه والسلام عليكم.